أسمات الوطن. صبحية مرتي، صبحية تعاي، صبحية شوي. اشبيك صبحي؟ وقفي مطرحك شوي. ها وقفت. 1 2 3 وها صبحي بعد طابة. لحظة. ولك صبحي رح تعورني. وأش علي علي شيء، هيدي لازم تجي بنص دين راسك. اخ صبحي. صبتك زبطت. هلا صار فينا نبدا الحملة. اي حملة؟ لك امشي شيء. وعم تسألونا عن ضميرنا الوطني؟ معقول يكون عنا ضمير وطني ونترك مجلس النواب ونروح على بيوتنا وفي احتمال ما يصير في انتخابات؟ معقول نترك 128 كرسي فاضيين؟ معقول؟ لا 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 لا، لهالسبب رح نمدد. لا، حملة راس عراس وبلشت. بعرف انه قلبكم علينا، ليكو قلوبكم كفية علينا. لا، هيدا راس بندورة عراسك. وهيك. يقبرني قلبك، شو قلبك حنون. ولك هيدا بندورة راس عراسك. يقبرني راسك، يقبرني قلبك، كيف فينا نترككم وما نمدد؟ وهيك. شو ما عملنا فيهم بيقولوا ايش علي علي شيء. أوه.